السلام عليكم تلاميذ جدة مشترك علمي. قالت لنا آخر فقرة في درس لي فونكسيون نيميريك اللي هي لا فونكسيون كي سيكري سو لا فورم f de x égale à ax plus b على cx plus d. يعني باش نديرو ليتود ديال هاد لا فونكسيون نستعمل واحد لا فونكسيون اللي ديجا شفناها اللي هي لا فونكسيون hyperbole نسميها g de grand x اللي هي a sur x. إذا كانت لا فونكسيون g de x كتساوي a sur x نفترضو أن g كرواسونت، يعني غتكون سيميتري بارابور à o، يعني كرواسونت تقريبا يعني يكون تماثل بالنسبة لمركز المعلم o. قلنا راه هاد جي دي اكس غتعاوني باش ندرس هاد لا فونكسيون a sur x ax plus b على cx plus d. ممكن نديرو ليتيد جينيرال ديال هاد الفونكسيون، حنا خدينا غير ليكزومبل باش تفهمو البرانسيب ديال هاد ليتيد الفونكسيون. الا غنرسم هاد الفونكسيون ax plus b على cx plus d يكون عندها سونتر اخر مركز تماثل، سونتر سيميتري نسميوه مثلا هنا اوميغا اللي غنشوفو الاحداثيات ديالها. دونك الا غنرسم سي دو اف، هذا سي دو جي، يعني بحال غدير ديبلاسمون، يعني دير ترانسلاسيون تحرك هاد سي دو جي غتجيبو لهنا، ميم شوز غتجيب هاد سي دو جي لهنا يعطيك سي دو اف. يعني حركت هاد المنحنى لهاد البلاصة هادي بحال درتي ليه الازاحة. اذا هذا هو البرانسيب ديال بتي اكزرسيس نديرو ابليكاسيون. دونك ندوزو لا ريبونس. Première question, déterminer le domaine de définition. عندي لا فونكسيون f de x عندي واحد الكونديسيون اللي هو المقام يكون ديفيرون زيرو. دونك x appartient à d de f équivalent que x plus 1 différent 0 équivalent x différent de 1 l'autre côté غيعطيني moins 1. دونك d de f إذا d de f égale moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini. هذا هو الدومين définition. Pour la deuxième question, montrez que f de x égale à 1 plus 1 sur x plus 1. Donc طلب مني أنني décomposer هاد f de x. عندي f de x هي x plus 2 على x plus 1 égale x plus 2 على x plus 1. إلا لاحظت معايا لا رمخ اللي غنقول لكم هو أنه عندي x plus 1، يعني x كاين، المونك اللي عندي هو بلس 1، يعني نزيد 1 ونقص 1، يعني نزيد هاد العدد ونقصو إيكال x بلس هاد 1 2 موان 1 هي بلس 1 على x بلس 1. ندير هادي اونتر بارونتيز، نفكك دابا المقام ديكومبوز إيكال x بلس 1 sur x plus 1 بقات ليا 1 sur x plus 1. finalement هي x plus 1 sur x plus 1 هي 1 plus 1 divise x
plus 1. Finalement, f de x égale à 1 plus 1 sur x plus 1. اللي غتعاوني باش ندير changement de variable باش نوصل la fonction hyperbole اللي غتعاوني نرسم c de f. Donc, pour la troisième question, on a déterminé avant que f de x égale 1 plus 1 sur x plus 1. Troisième question, on pose x égale à x plus 1. Donc, اللي هو عندي في المقام. Et y majuscule égale à y moins 1. On pose g de x اللي غتعاوني باش نرسم f de x. Comme brouillon, عندي f de x égale 1 plus 1 sur x plus 1. قلنا هاد المقام هذا ممكن نعوضو ب x majuscule. Donc on a alors عندي f de x égale 1 plus 1 sur x majuscule. نجيب هذا عن الطرف الآخر. f de x moins 1 x minuscule égale à 1 sur x majuscule. إلا لاحظت معايا في لي زوردوني كما قلنا يا اما كتكتب f de x ou bien y. عندنا لي زابسيس x دونك ممكن نعوض هذا ب y. دونك y égale 1 moins 1 égale 1 sur x majuscule. و y moins 1 عوضناه ب y majuscule. Finalement غنستنتجو بأن y majuscule égale 1 sur x اللي سميناه حنا هنا g de x. يعني غنولي نتعامل مع g de x لحقاش الفاريابل اللي عندي هنا x majuscule هو 1 sur x اللي هي fonction hyperbole. Donc, la question 1, déterminer le domaine de définition de la fonction g de x. La condition x appartient à d de g, équivalent que x soit différent de 0. Donc, domaine de définition d de g ou moins l'infini, 0, union 0 plus l'infini. Bien. La deuxième question. Étudier la parité de G. Donc, toujours la condition, soit moins x appartient à d de G. Donc, tous les nombres, يعني مثلا خديتي moins 1 appartient à الدومين خصني نتلاقى l'opposé ديالها appartient à 1. يعني ميمكنش تلاقى شي عدد وما كاينش l'opposé ونبدا. Donc, toujours on a moins x appartient à d de g. كنحسبو g de moins x. هنا كنخدم x majuscule pardon. g de moins x la fonction اللي هي 1 sur moins x variable x غيتحول moins x g de x ها هي. دونك نطلع موان هنا يعطيني 1 على moins x. Donc, cette expression il y a la fonction g de x égale à moins g de x. Donc, g de x, g de moins x, pardon, égale à moins g de x. G est impair عندي الموان خرج على برا. Donc, بقى ليا moins. La fonction impair toujours symétrique par rapport à l'origine. Et là, quand la fonction l'expression يعني رسمتها c de f هكا donc l'opposé ديالها يكون هنا. Donc toujours les points sont symétriques par rapport à l'origine. يعني المماثلة ديال هادي هي هادي
والمماثلة ديال هادي هي هادي. دونك كندير لا سيميتري بارابور ا او 0 0 إلا كانت لا فونكسيون كتكتب على شكل a sur x. Question C, déterminer taux de variation. Taux de variation كيعاوني نجبد لي فارياسيون ديال لا فونكسيون. إلا كان taux de variation positif لا فونكسيون كتكون croissant. كان négatif décroissante كان égal à 0 يكون يعني لا فونكسيون constante. Donc soit نختار deux variables A appartient à D de G et B appartient à D de G avec A différent de B. ما بيناش نرجعو نقولو d'après l'étude ديال لا فونكسيون A sur X A هنا هو واحد بوزيتيف، يعني ما بيناش نحفظو حنا نديرو لا ديمونستراسيون ديالنا. on a taux de variation AB égale G de A, la relation هي هادي G de B على A moins B. إلا عوضت يعطيني واحد على A moins واحد على B اللي غتعطيكم على A moins B. قلت لكم لي ديال طوط فارياسيون تحاول تخلص من المقام، وحد المقام من فوق يعطيني A B B moins A على A moins B. نعمل في البسط بموا moins A moins B، ونهبط هاد المقام لهنا نسامبليفي. دونك taux de variation هو moins 1 sur AB. Donc les variations de la fonction AB. Question D, déterminer tableau de variation. Avant de déterminer tableau de variation, سندير واحد l'étude على هاد la fonction taux de variation. عندي D de G هو moins l'infini 0 union 0 plus l'infini. Donc يقدر soit A et B appartient à 0 moins l'infini 0 ou bien 0 plus l'infini. Donc عندي 2 cas، يعني نخدم على les deux intervalles sur moins l'infini 0 A فهاد l'intervalle اللي خدام فيه moins l'infini 0 et B aussi appartient moins l'infini 0. إلا خديتي A فهاد l'intervalle و B فهاد l'intervalle غيكونو négatif. A soit inférieur à 0 et B soit inférieur à 0. Alors كندير تعطي l'encadrement ديال taux de variation. Produit de deux nombres négatifs غيكون positif. et إلا قسمت على درت moins 1 sur nombre positif غيكون négatif. donc finalement غنستنتج بأن taux de variation est négatif. كما قلنا G de X واحد على X إلا كان واحد بوزيتيف غتكون ديكرواسونت غتفرق بزيرو، ولكن حنا نبينو G est décroissante على الانترفال اللي خدام عليه اللي هو moins l'infini 0.
نشوفو الانترفال الثاني sur 0 plus l'infini. Soit A من l'intervalle 0 plus l'infini. Même chose B appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. إلا خديتي لي نومبر فهاد الانترفال غيكونو بوزيتيف. toujours l'encadrement ديال taux de variation اللي هو -1 sur AB. alors le produit ديال nombre de nombres positifs غيكون positif قسمتيه على -1 sur AB غيكون نيجاتيف، عدد سالب على موجب نيجاتيف. دونك اللي كيهمني هو السين ديال طو فارياسيون، هنا غيكون نيجاتيف. فينالمون جي اي اوسي ديكروسونت فهاد الانترفال. sur 0 plus l'infini. دونك نريزومي هاد ليتيد فواحد طابلو دو فارياسيون. عندي الفاريابل توجور هو اكس، عندي لا فونكسيون هي جي دو اكس، عندي الدومين ديفينيسيون هو موان لانفيني 0 بليس انفيني. ممكن تزيد هنا طابلو في الطابلو دو فارياسيون تزيد طابلو ديال تي، يعني السين ديال طو دو فارياسيون. هنا انديفيني في 0 ميمكنش نعوض وما كاين حتى مش الدي اف. دونك قلنا الا كان طو دو فارياسيون في موان انفيني 0 نيجاتيف غتكون ديكروسونت و سينا ديكروسونت. دان لا كيستيون اللي جايه هي tracer la courbe C de G. C de G est une fonction hyperbole écrite sous la forme 1 sur X، يعني كتكتب على شكل 1 على X، غتكون symétrie par rapport à l'origine. O هي فونكسيون ديكروسونت. نديرو الصورة ديال 1 ندرج المعلم. دونك ليماج ديال 1 جي دو 1 يعطيكم هو 1. الصورة ديال 1 هي 1. الصورة ديال 2 تعطيكم تقريبا نص. دونك لا فونكسيون تقريبا غتجي يعني كتكون كتقرب المحور لي زوردوني لي الاراتيب، وغادية كتمر من النقطة 1 وغادية مع محور لا فاصيل كتقارب. دونك قلنا لا سيميتري ديال هادي الصورة ديال 1 بارابور لوريجين تكون ناقص 1 وهادي تقريبا غتجي هنا. دونك لا سيميتري ديال المقابل ديال المنحنى بالنسبة للوريجين تقريبا غيجينا هو هذا. دابا انا رسمت السي دو جي، ولكن الا لاحظتوا معايا انا راه ما كنقلبش على السي دو جي، كنقلب على السي دو اف. والسي دو اف منحنى لا كورب ديال السي دو اف. نرجعوا لليكزيرسيس. عندي اف دي اكس كتساوي دابخي لا ديكومبوزيسيون هي 1 على 1 زائد اكس زائد 1. ايكيفالون نجيب واحد للطرف الاخر هي اف دي اكس كتساوي ناقص 1 كتساوي 1 على اكس زائد 1. هادي قلنا بدل اف دي اكس ممكن نكتب y موان زان كتساوي اي 1 على اكس زائد 1. سمينا هاد المقام اكس ماجيسكول وسمينا هذا y ماجيسكول.
دونك لخصنا واحد الدالة في هادي، يعني اللي ردتنا دالة ايبيربول، هادي سميناها جي دي اكس. دونك جي دي اكس هي واحد على اكس، واللي يمكن إلا وضعت واحد الدالة سميتها اش دو اكس كتساوي واحد على اكس زائد واحد. دونك غتلاحظوا بأنني لخصت هاد اكس زائد واحد كما درنا في الشونجمون دو فاريابل اكس زائد واحد. إذا إلا حسبت جي دو اكس بلس ان غتعطيني هي واحد على اكس زائد واحد اللي كتساوي اش دو اكس. نرجعو لي فونكسيون اف دو اكس بلس ا. قلنا إلا درنا اكس بلس ا كندير واحد ترانسلاسيون على محور الافاصيل، يعني كنتقل ب اي، يعني كنتقل ب اي متجهة على محور الافاصيل. دونك ممكن نعبر على جي دي اكس بانها واحد الفونكسيون اش دي اكس، يعني جي دي اكس بلس ان هي اش دي اكس دابخي هاد الشونجمون اللي درناه. دابا بينا بان هاد الشونجمون هذا بان جي دي اكس ممكن نربطها ب اش دو اكس. دابا الا درنا اش دو اكس زدنا واحد، هي نخليو هاد واحد نسبقو به، هي واحد زائد اش دو اكس هنا هي واحد على اكس زائد واحد دابخي ليكزيرسيس هي اف دو اكس. رجعنا عاوتاني لواحد اللي الفقرة شفناها، هي ان اف دو اكس بلس ا كندير ترانسلاسيون على محور الاراتيب، يعني كندير اش جي. دونك تحولت من جي دي اكس ل اش دي اكس بالازاحة على محور الافاصيل ب ا جي ب ا اي، وتحولت من اش الاف بازاحة على محور الاراتيب بالجي، عدد في الجي. اذا غنحول المنحنى اللي عندي سي دو. دونك نحاول نلخص هنا، نحاول نخص داكشي اللي بينا في التمرين في هاد الكريتور هادي، من بعد غنرسم استضعاف. دونك جي دي اكس قلنا عبرنا عليها ب اش دي اكس جي دي اكس بلس ان، يعني بحال الا خدمت اف دي اكس بلس ان. قلنا الا كان لاصوم داخل ديال الاقواس كندير الازاحة على محور الافاصيل، يعني كنتقل يا اما في هاد المنحى ولا المنحى المعاكس ب ا اي. كانت عندي اف اش دي وعبرنا على هاد اش دي اكس زدناها واحد عطاتني اف دي اكس، يعني كنهضر على عدد بليس دالة وعطاني اف دي اكس. دونك دابا عاوتاني درنا ترانسلاسيون على محور الاراتيب بشي عدد اش جي، يقدر يكون في المنحى موجب ولا سالب على حسب العدد. دابا هادشي اللي غنبينو في سي دو جي اللي غنديرو ليه واحد الازاحة بجوج متجهات، يعني غنحولو كما درنا في لا فونكسيون بارابول، نحولو بمتجهة اي وغنحولو بمتجهة جي. يعني الا كان في هاد البوان هادي غيتحول لتلاقي المتجهتين، غيولي ليا سي دو جي سيميتري كان متقابل بهاد النقطة هادي، غيولي سيميتري بنقطة أخرى اللي غنبينوها. باش نوجد البوان السيميتري يكفي انني نخدم على اكس يساوي صفر و ايكغيك نتا غيساوي صفر، نعوض كل واحد بالمتغير اللي كان عندي. اصلا قلنا كونت اكس كتساوي اكس بلس ان اي ايكغيك هو ايكغيك موان زان.
في تغيير المتغير إكس ماجيسكي غيساوي صفر، إيكغيك ماجيسكي غيساوي صفر. نعوض إكس ماجيسكول هي إكس بلس أن إيكالا زيرو، و إيكغيك ماجيسكول هي إيكغيك موان أن إيكالا زيرو. دونك البوان سيميتري غتكون هي إكس إيكال موان أن و إيكغيك إيكالا أن. دونك إذا البوان سيميتري مبقاتش عندي هي أو زيرو زيرو، تحولات لواحد البوان جديدة اللي هي أوميغا بالإزاحات اللي هي موان أن و البوان أن. دونك دابا غنتحول سي دو اف، غنحولو سي دو جي باردون، غنحولو لسي دو اف بواحد الازاحة اللي غتكون بوان سيميتري هي هادي، وغنمثلوها في الشكل باش يبان لكم. اذا دابا سي دو جي هو هذا اللي بالاخضر كخلاصة بالنسبة للسي دو اف والسي دو جي. السي دو جي هو اللي مرسوم بالاخضر اللي ديجا رسمناه وكان سيميتري بارابور ا لوريجين او. درنا ليه واحد الازاحة لهاد النقطة هادي او، حولنا على محور الافاصيل بناقص واحد اللي تلاقينا بان اكس كيساوي لنا ناقص واحد، و إيكغيك تلاقيناها كتساوي واحد. يعني تحولنا بالمتجهة على محور الأفاصيل ناقص واحد إي، نكتب أنا ناقص واحد إي، وتحولنا على محور الأراتيب بواحد جه، هاي واحد جه. وتحولنا من نقطة التماثل اللي كانت بين النقط على السي دو اف، تحولنا لواحد المنحنى جديد اللي هو السي دو اف اللي عنده واحد النقطة التماثل اللي هي هادي اللي عندها إحداثيات ناقص واحد واحد، يعني استعملنا الإزاحة. دونك عطاني منحنى جديد بحال حولتي هاد المعلم الأصلي للمعلم اللي بالأحمر اللي عندك، ولا المركز هو هذا، وعطاك سي دو اف. سي دو اف متماثل دابا بالنسبة لهاد المركز هذا الجديد، يعني اي نقط راه متماثلين بالنسبة لهاد النقطة اللي هي ذات الاحداثيات ناقص واحد واحد. لان هذه هي دالة ا اكس بلس ب على سي اكس بلس دي، دالة متماثلة بالنسبة للمركز جديد اللي هو ناقص واحد واحد، عندها محورين مقاربين اللي تشوفوا ان شاء الله في السيزيام. اكس ايكال ناقص واحد اللي تلاقينا هنا، و إيكغيك ايكال واحد. لان هذه هي خلاصة التمارين